ايه ده؟ ده مبيضني قوي. دي مش انا. Oh my god, that's not me. بدي اشيله. او بدينا عاوتاني بالجولات ولا البعرات. حاني ندير سميتو. هلو، this is my face. هاي، شنبتكم وش حالكم وش مواسين يا عيني؟ ياك ما تحسوا بشي مرفعلكم، ياك ça va ما ان شاء الله. حاني الص خاصنا نقعدو لان راح نناقش كثير من المواضيع، كثير من الاشياء، مواضيع كثيرة. شنبتكم بعد وش حالكم؟ ياك ما تحسوا بشي موفالكم، ياك ça va. مذاري عن نفسه كبسوا شيروا live، لأن باغي نشدو اخبار اشياء كثيرة. عندنا ساعة خاصها تكفينا. محسن خويا علاش كتضحك؟ ما فهمت انا فين الكوميدي في الموضوع، ما فتنا كاع تكلمنا كركر مرمر تضحك انت. انا مشيت لراسي واحد الفيديو، غير ماني عارفه هذا الفيديو اش فيه. انا مشيت ايوه صافي خلاص عرفت اش فيه. يلا مو بمشكلة يا حبايب جلبي من جوا، كبسوا شيروا ال live. نبداو بموضوع الاخت هاجر اللي يسخن عليها راسها مرة. غير حنا غنبردوا لها، الا كان سخن عليها نبردوا لها وبالقانون، حنا ما نطيروا على حد. داكشي ديال المعاطيه وداكشي غنتعاطاو معاك فيما يرضي القانون وفيما يرضي الله، باش نوقفوك عند حدك لانك كثرتي على قلبك. القصة وما فيها عن الاخت هاجر، ما نقولوش كنيتها باش ما تجي تضحى علينا وتلبقنا، لانك عتلا اللي تكلم عنه اليوم يا غراك. قامت بكل وقاحة وفخر قالت لهم أنا ماني لاجئة. كتكتبها لهم موفالي، كيقول لها أنت راك صحراوية، كتقول لهم موفالي أنا ماني لاجئة. ما فهمتش أنا، يعني الملك بجلالة قدره ما كتسب أهل المخيمات، جاية هي تسبهم، قالت لك موفالي. أولا بزاف عليك. الموضوع الثاني قالت لهم درك اللي تمو يجوني هو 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 عين علينا حنا. قالت لهم درك يجوني الصحراوه هو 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 هو. اولا اختي حنا ما بنهوهوش، ولا قال لك حد مانك صحراويه قولي له انا ماني صحراويه، ما غطيح منك لحمه. انك تقولي عنا مبشرين بالجنة نقدو نعودو مبشرين بالجنة. قلتي عنا كنشكروا روسنا، باغيين نشكروا روسنا، حامرينا حبيبتشي. حنا فينا صنعه، حنا الصحراوي ما كنبغيوش واحد يتلصق فينا، من حقنا. كاين ياسر من الناس ما كيبغوش الناس يتلصقوا فيهم، كاين ياسر من الناس، ياسر من المجتمعات منغلقه على ذاتها ما كتبغيش واحد تلصق فيها. بحال ما كاينه مغربية ما كتبغيش جزائري يقول القفطان، بحال ما كاينه صحراويه ما كتبغيش وحده تلبس لها الملحفوت واسع انا صحراويه تبغى تلصق فيها صحة. حبيبتي شو عم تقولي؟ ومسألة ثانية قالت لهم درك يسموها هو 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 هو. حنا حبيبتي فين كتشينا كنهو هو. وبعدين الا جاتك جوج صحراويات ولا ثلاث صحراويات عنصريات، تجمعي الصحراويين كاملين، تجمعي الصحراويين كاملين، كتغيري منها احسن منك. باش احسن مني؟ ما احسن من حد، ما كاين حد احسن من حد، لا انا احسن منها ولا هي احسن مني. هي مرأة وانا مرأة، حنا بحال بحال. ولكن ما تلحقش بيك عزه المعاطي وعزه الترند عنك تطرحي في مجتمع على قدو. بعدي اختي من الناس، ما تمي تسبي الناس. انت مؤثرة يا حسرة، وكتصوري والناس كيشوفوك وعندك تاثير على الخلق. اثري بشي صالح، ماشي تاثري بشي خاسر، ماشي تاثري بالاذيه. الا عادوا الصحراويين منغلقين، راه كاين ياسر من الناس ماهم صحراويين وكيدعوا عنهم صحراويين وكيتموا يسبوا باش يشوهوا سمعتنا نحنا. تجبريهم يكتبوا لك الشلحي لا استعرب شافجلو، الشلحي لا ما دعفاش شافجلو. هو منين جيت تفتشي فصلو تجبري كاع بلا اصل. الناس راهي لا تودود، يعني ما تقبضيش. حنا الصحراويين تقبضينا بكلام واحد. خلوكم من الكذيب. انا شخصيا كنشوف سواسة ما كيبغوش البراني يدخل فيهم. شنو غنقول لهم؟ نتوما سواسة مبشرين بالجنه، ما تدخلوش الناس معاكم. من حقهم، من حقهم، هما احرار. ريافه كيتكلموا بديك الامازيغية ما كيبغوا حد يعرفها، كيتكلموا بها بيناتهم، كيتعرسوا بيناتهم. نقول لهم لا، نتوما كتعرسوا بيناتكم؟ لا، ما يمكن. ما تتدخليش في الناس وما تسبيش الاعراق وما تسبي المجتمعات. عيب، من اعيب العيوب انك تسبي مجتمع وتجمعيه كامل طول وعرض. غبية هاي الحركه. هذه هاجر ديك اللي في موريتان شن علينا حرب إعلامية ما فهمتها نحن اش عدلنا لها. انتي بعد مانك صحراوية ولا تمثلينا؟ انا من عنيقرة الصحراويين حبيبتي. عراد، كتبتي عراد وسخنتي. انا من عنيقرة الصحراء، سمعتي؟ جدي شيخ من شيوخ تحديد الهوية، وجدودي مجاهدين كاملين وغزاة كاملين، ومن اكبر خيمة في العروسين اللي هي خيمة السيد ابراهيم. بغيتي حبيبتي تقبلي تقبلي، بغيتي خبط راسك مع اقرب حيط. بلعيلك من اكبر خراره اللي هي الصيده ديال الكاتبة لي هنا. انت ما تمثلي الصحراء. الصحراء انا هي الصحراء شخصيا. الشريعة الصحراء ركاج هو انا. علاه؟ لاني original ولاني 600 سنة جدي عرفتو منين تاكي. لي تجي انتي تعنصريني دراك من ترابي اللي فيها دم جدادي عاطينها وتاكين فيها جدادي. كان غيرك اشطر يا حبيبتي يا بيبات. مش كل الطر يا حبيبتي اللي يتاكل لحمه. okay، الصحراء ما يمثلها حد ولا يفضحها حد ولا يقادها حد ولا يخسرها حد. الصحراوية هوية، وانا هويتي وحدت في 1901 عام كحو ورقدو. لعل يجي حد هنا شي من ذا الخليق اللي انا يبح في الكومونتيرات، شي من حثالات المجتمع الما مساوية الدرهم في سوق البشر، تجي تقولي لي انت مانك صحراويه. من عوينتك حبيبتي العورانيه، ومن عوينه بيك معاك. شتي بيك منين يتكلم دورنا نيقز وانا من سيد ابراهيم ولا اخاف عقباها. علاه؟ لانك منين تجي تبغي تزنقيني عليا بلا حرام، الا خبر فزناقه الصحراء مناش، واخبار من اخبر فيكم مناش، وكلها نقد نصرلو بيو جديد والوراني اش كان يعدل، والقط ويقف جديد وعن الفراش نعرفوه، والقط غزة نعرفوه، والقط زنقه نعرفوه، والقط وزنقه نعرفوه، والقط مثلك نعرفوه. okay، والقط جا من تل ودخل في القبائل نعرفوه، والجاي من قبله داخل في القبائل نعرفوه، واللي بلابو نعرفوه، واللي بوه نعرفوه، ونعرفوا الشيوخ، ونعرفوا الناس الحاكمين رواقيش، ونعرفوا البشر كامل. يا غير منين تجيني الدور تلعب معايا ننقذك. واش فهمتوا حبايب قلبي؟ لا تزنقيني ولا ازنقيك، تبغي تسميني ننتر لك خبايا كاملة. انا ماني دليمين واحدة من العروسيين مع احترامي لجميع الجبايل. يا غير منين يطير رقاج عليا انا من السيد ابراهيم ندور نعض فيه ما نعقلش عليه. منين جبغيت حدي هويتي ماذا لو حددت، هويتي ماذا لها وحددت. اهريو هي بي جاية واحدة وانت تكتبني تشي مانك صحراوي لا تمثلي الصحراوي. شتي منين نديرك تحت الميكروسكوب، منين نديرك تحت الميكروسكوب ننتصر عن ما عندك علاقة بالصحراء. وراهي ما هي الا لبست ملحفه صحراويه. شتو الصحراويين اللي كانوا هم زمن كحو رقدو، راهم معدودين على الاصابع. لا لعل يجي حد هنا تيبي يتكلم خالقه نوبه من النبوب جمع نوبه يخدسني ليه لله. الدنيا راهي غريبة. انا بعد شخصيا كتضحكني كركر مرمر الدنيا بالنسبة لي انا. جا عندي واحد حبيب قلبي فيصل كوكو، جا عندي واحد من جبيلتنا، الله يرحمك يا جدي، كنت شادد حيلك لا جبرته تقول له تعالى معانا. قال لي لا تليتي تقولي عنك عروسية، انا كذا واحد شي عروسيين. تظهر لي الكنية من مشي نهارين عدلت بعوينتي بحال هاك ما ننساها، هي اللي مكتوبة كنية، والكنية نعرف انا هو من منين جاي، والكنية قاعد تدل على هو من منين جاي، مع احترامي للناس ولا اللي نقولها ولا اللي نقول ديك الكنية. عدلت فيها ذنبت بعيني الحلوة، قلت له تعرف انا من تمن؟ قال لي من تمن. قلت انا مثل سيد ابراهيم جدي حميمه، وحمل سيد ابراهيم يقولوا له حميمه بيقبض الشيخ صغير. قلت ذنبت، قلت تعرف انت من منين؟ قال لي، قلت له انت ابوك جا الفلان، ما ابوك جدك جا الزمن الفلان الفلاني معدل الفضاحه الفلان الفلانية وجنزل معنا وذبح علينا وعاد معانا. منين ذبح علينا؟ قلت له راهو جدي انا هو اللي خلاه يدخل. قلت له الا عدت مكذبني سول بوك، الا عدت مكذبني سول جدك، كله قال سالي مثل سيد ابراهيم. فم هو يشل عويجو، جيت عنصرني انا اطلع لك من تحت الارض، من تحت الارض. لذلك لا تمارس العنصرية على رقاج، رانا كلا هي قبضك ذاك رقاج ولا يعصرك. وماذا منه بقى خلقت لي نوبه هنا جاتني وحيده نعرف انا عنها ما هي عروسيه، وهي عارفه عنها ما هي عروسيه، مع احترامي لجميع العروسيين. قالت لي انت ما انت، قلت لها تعالي، ما قال اني انا ماكدونالد ولا همبرجر ولا خلاقه البارح يبي يجي تلعبي عليا، تعالي انت عارفه انت شتكوني. قالت لي، قلت لها شوف مع احترامي لك انت من قبيلة زينة يا غرانك، اصلا انت ماك عروسيه ماك على حالتك تبقاي تنقزي. قالت لي بداي انا، قلت لها لاش طايره عليا دابا؟ تعرف شنو المشكلة دراك ديال البشر يا عباد الله؟ راني ماني دايرة فلتر وراني مندحسه. المشكلة في ذا الخليق اللي معانا نحن الصحراويين، مع احترام لجميع الناس، كبسوا حبايب قلبي من جوا وشيروا ال live. دائما كيجي يبغي يمارس عليك الطبقيه، تقبضوا تخرب بيتو، يقعد يقول لك لا انت كتقول له انت اللي بديت بدا الشيء، راك انت اللي بديت بالطبقيه. اما انا نحترم جميع الناس. بذكر الطبقية راني نشد واحد اخبار واحد الموضوع حتى هو عرقي ما فيه ما يتشاف، داروا واحد streamer حتى هو نشدو اخبار درك حنكملوا هاي القصة. يجوك يمارسوا عليك الطبقية ويجوك يمارسوا عليك مثلا ويبغوا يهينوك، مثلا يشوفوني انا مشهورة كركر مرمى كيف هذا ولد الصحراء، ولد الصحراء هذا اسمه لطيف معروف العيون، شيخ الشيوخ لطيف. تلفت عليا قال لي نقولش قلت، نقولش قلت لطيف ولا بلاش، يلا المسامحة هذه المرة. يجي يمارس عليك الطبقية يجبرك. اختي ايرا الا حستك تقدري تعدلي skip حبيبتي، تقدري تعدلي skip. okay خالق streamer تعرفوا الخلق السلامة كاملين هم اللي حتى ولين نتكلموا عنه. سلامة هذا streamer صحراوي مشهور صغير في العمر، انا شخصيا تكلم فيا وتكلم في العمدة حبيب قلبي من جوا اللي انا كثير بحبه وهو قدوتي وهو عمري وحياتي وقلبي وهو شرياني وجميع اشياء اعضائي من قلبي من جوا هو العمدة. تكلم فيه وتكلم فيه انا يعني كيضحك لان سلامة صغير، سلامة الشير حبيبتي من تليبرو اس اش. تعالي لها منتي، تعالي تعالي العتيه منيتي بحقك ولا بايج وحد فمك مشي منتي لهي تبوعي بعيد بيك ذاك يحرقو يا خشم الكلامونيط. يلا روحي تقود. Sorry سمحوا لي حق توترت. سلامه كيف قلت لكم انا شخصيا ما نقبضه بكلامه لانه ياسر من كلام كيقولوا لا كيضحك، لاني انا ذاك النهار من تكلمت عنه تكلمت على اساس عني ضد العنف يمارس على اي انسان، وانا العنف ما عندي معاه وما كيمثلني. قام واحد streamer ثاني سولوه قالوا له سلامه، هو يقول لهم سلامه الحرطاني، ماله بطوه مرة ثانية stream قدام الناس. stream قدام الناس. واحد قال لي ما طول وجهك، حنا نتكلموا في موضوع، قال لك انا اشير للقمر والاحمق يشير الى نعناعي. هي هذه اخويا، اخرس please. حبايبي كبسوا. طبقية عرقيه لا تليق ب stream. كيف غلط ديال هاجر؟ انا راني اللي ما نقد عليه هو ارجاج يمارس العرقية والطبقيه، لان الناس كاملة ممزوجين فيها الالوان. انا شخصيا جداتي كمبا، she was a black woman، she was a black woman. انا في عرق ديال black peoples. تجي انت تعيبهم قدامي تقول ديك الكلمة، منو كان يقول حرتاني؟ منو كان يقولها؟ ويع انت يا طه مثلا بغيت دير شي حاجة مع سبيد، تعيط وتقول انت سبيد فعل لك وترك لك، مولي يقبلها لك اللي تقولها ل 50 سنت، تقول سنوب دوغ. المتحرشين، واحد قال لي مامونك حبك، المتحرشين بلوكيهم لي، لاني انا مطلجه وهجاله وعنفوان شبابي، وما نبغي رجاجي يجرجرني للرزيله، وانا بصراحة بحبها. قالت الخالة نوسه. ما علينا، تبنا الى الله. شخصيا بعد انا تايب المولانا. الناس اللي يقولوا لي لحاسة، انا ماني لحاسة، انا الحاج نبغيه، بحب انا الحاج ونبغيه وغالي عليا، والاب الروحي ديالي هو الحاج. ما عجبكم الحال انقلعوا. وسلامه منين دافعت عنه؟ سلامه دافعت عنه لانه طفل صحراوي شاب مازال في مقتبل العمر، من كيف انه باغي يشم نفسه، وانا ضد العنف، ضد انه يمتس اي رجاج. يشقال صحراوي ولدنا ومنا وفينا. هذه هي المسألة اللي نزيدها لكم. okay. وما عجبني ذاك العدل تهاجر بها اضطهدت الصحراويين في لايفاتها، وما عجبني مولي ذاك العدل طه لانه اضطهد الطفل. بس خلاص، 97 هي امك حبيبي. نشوف الموضوع الثاني. بالنسبة للجنسية الإسبانية، والله صراحة ما نكذب عليكم، الله دبرها يا شباب. أنا شخصيا ما كنت متوقعة، ولكن شكرا للطفلة اللي قالها تسلم، لأنها ناضلت من أجلها، وعادي ذا الشيء. أنا بالنسبة لي أنا موافقة، بالنسبة لي أنا موافقة. هي هاجر قالت عنها ما وفالها تعود صحراوية بها الصحراويين لاجئين، وقالت عن الصحراويين كينبحوا، وقالت عن الصحراويين مواسين عنهم شعب الله المختار وعنهم مبشرين بالجنة. نحن بعد ما قلنا فيها شيء، ولا سبيناها ولا سميناها ولا لغيناها، قلنا لها يا هاجر يا حبيبتي ذا العدلتي خاسر، بس لا ذا قلنا لها يا هاجر ذا العدلتي خاسر، وني بيك يا هاجر، وني بيك حبيبتي هاجر، راك ذا العدلتي خويسر، بس لا لعل يجي كركر علينا هنا تيا الطوبيس الابيض، كركر كر قضية روبي، عندك شكاية شاكيه بك واحدة كذا وكذا، مثلا نقدو نتكلموا يباتوني. okay. ولا قد شافت منا شي شين صراحة هاجر، والله العظيم ما قد شافت منا شي شين. جاتك صحراويه ولا ثنتين تكلموا معاك، ما تجمعي مجموعة كاملة، وين اللي في موريتان ما تجمعي الناس كاملة. انا بعد شخصيا روبي نحترم جميع الناس، ونحترم التل، ونحترم ريافه والسواسه والعروبيه وعبده ودكاله والموريتانيين والبيضان والمعلمين والحراتين، ما اخوال الحراتين، وجميع عروق البشر. وما نظل انت من مارس ديك الطبقية والعنصريه والاضطهاديه والوساخه والحقاره، وانت منزقي الين نعود نرطل ونزلق. والمشكلة عنها منين رطلت وزلقت ما خلاتها، قبضتها وحطتها في لانستا، حطتها record في لانستا. يا عباد الله ايش تبين؟ ايش تبين؟ باغا تضايقي؟ نحنا ما كنتضايقوا حبيبتي، احنا مالنا في مستوى الديجة، احنا مالنا صايبين درك، احنا درك عندنا همنا، عندنا شي من الهم اللي نعدلوه، مقبلين على واحد المرحلة وايد شبيره. احنا درك اليوم الصحراوي مالنا صايبين لك حبيبتي، مانك صحراويه عادل من عينك حبيبي، من وركك يا روح قلبي من جوا. الجنسية اللي تحدد. قلبي صحراويه. من عينك يا روح قلبي. ما هو انت اللي تحددها يا حبيبي. الى شهر 10 اللي تعرف كاني صحراويه ولا مش صحراويه. يا اختي لا اله الا الله، ذا البشر اللالت ولا يقولوا كالحمد بعد يا خوتوني اللي الجنة ما يفيديكم. By the way، على ذكر الجنة يا روح قلبي نيوت، يا روح قلبي على ذكر الجنه، شفت قبيلة فيديو ديال واحد الشيخ من اصحاب الصحوة ديال ديك الساعه، سبب تنقب الناس وياسر من الاشياء، قال لهم عنهم خاصكم direct تعتنقوا الديانة الاسلامية الجديدة ديال الوسطية والاعتدال، يعني الاسلام اللي زوين وما فيهش التشدد، وانتم احرار اللي بغيتو داكشي يعنيكم. هذا ما هو موضوعي انا، هذا الشيء شفتو انا في الاخبار وصرحت به الدولة السعودية الشبيرة اللي أنا بحبها، وإحنا طبعا لا معاها فاش ما قالت، لأنها هي المصدر الدين الإسلامي وهي اللي يحجوا فيه المسلمين. اللي بغيتو نتوما أحرار. أنا ما كنجر اللي كيقول لي جري، اللي كيقول لي جري ما كنجرش. يا وني حبيبة قلبي من جوا ديري على راسك يخليك. راه كنا نقولوا يا قلع وقتي لساني خبر من الشيوخ. الشيوخ قالوا عن الاسلام عاد دريك معتدل ما فيه التشدد. اتصلي معانا اختي، اويلي مال هادي اللي تعودي خبر من الشيخ عايض القرني. يا ويلي الشيخ قال عنه ما تلا خالق التشدد، قال نعدلوا اللي بغيتو. يا تجي انت دريك تقولي ديري على راسك. انا يا خوتي ذاك اللي قال الشيخ القرني هو اللي يعدل. يا ويلي يا هذه الشيخ قالها بفمه، دوري نسمعها لك. قال الشيخ عنه اللي تعودوا خبر منه، قال عنه الصحوة ما تلاس خالقه والتشدد ما تلا خالق. ومحمد بن سلمان، الشيخ محمد بن سلمان أطال الله في عمره، قال عن الناس اللي تعدل التشدد عنه اللي يحارب المتطرفون، وقال عن الناس دريك خاصة تعيش الانفتاح، وأنا لا معاهم وتابعتهم. إيه اللي تعودي خبر من خادم الحرمين الشريفين، ديري على راسك يمي يمي ما قدمك وما فقرشك. حنا نقول لك عنهم قالوا عن البشر خاصو يعس la liberté ديالو، اللي خبر منهم هما. What is going on with you؟ خوتوني لا اله الا الله. الدين عدتو نتوما اللي تحدوه، الدين يحدوه الشيوخ والمفتين والشيوخ. يا الناس اللي عدتو تسمعوا قالوا بفامهم في السعودية. خالك حد خبر في الدين من السعودية يا باتوني؟ لا يتم حد يجادلني. قالوا عنه عاد خالق لا الوسطية والاعتدال والانفتاح، مثل خالق التشدد، لا يتقابح مع حد نخرب له بيته. انا ماني محله ولا محرمة، هما اللي قالوها. او شوفوا نتوما هادو تقولي لهم الشذي يقول لك شذي. خاصكم تفهموا. نقول لكم انا الشريفيه نعدي لعندنا، نتوما تخبر مني انا الشريفيه. انا شي موعد مولانا ما قد تعدلتو حياة جمالي. تعالى انت هذاك البولحيه، تعالى لا وجه الشر، نقلع يلا طرف جر راسك بلاد ثاني. ماذا هو الموضوع اللي خالق؟ خاصكم تسمعوا. قالوا عن ياسر من الأحكام وياسر من الأحاديث وياسر من الأحكام الشرعية عنهم مثلهم منفذينها ولا لهم مطبقينها ولا هي قلعوها. وقالوا عنهم اللي تموا ماشيين بتنظيم ديال منظمة حقوق الإنسان. نتوما اللي تعودوا خبر من السعودية في الدين، نتوما اللي تعودوا خبر من الشيخ القرني في الدين، نتوما علاش كتبقاو غا كتنبحوا؟ قالوا لكم ديك الساعة غطوا روسكم، غطيتوهم. قالوا لكم كشحوا عنهم ضريك، خاصكم تكيشحوا عنهم لانهم هما اللي صيفطوا لكم الدين. نتوما الدين ما تعرفوا ولا نزل فيكم نبي، هما اللي نزل فيهم نبي. والكعبة ما هي عندكم، الكعبة عندهم هما. دايرة الريجيم حبيبتي مع المرارة، كعبه ما هي عندكم نتوما، كعبه عندهم هما. اللي بغيتو تطبقوه طبقوه، ما بغيتو تطبقوه سكتوا عنا بفامكم. ورانكم ما تقدروا تطبقوا شي ذا الزمن، لا في السعودية لا في غيرها. القرآن لا واحد حوه والحديث واحد. يغار ياسر من اشياء هما ما مطبقينها. افهموا نتوما la situation بحالاش دايرة القصه، راهي الذي هي. اللي باغي يتقبلها يتقبلها، ما بغى يتقبلها لا اله الا الله، ما عندي ما نعدلو. الكعبة لكل المسلمين، يا غير ما تقد تدخلوها بلا تصريح ديالهم هما. السعودية هي اللي تتحكم في ذا الشيء. ما تكلمت عنها صافي، ما طلع عاطينها اكبر من حجمها، بكفي. احنا لا قلنا لهذا الشيء، مال هي ما تسكت. انا نعرف هذاك اللي تطلع تصقي ولا يدير من الحبة قبه ولا يتواسي ذا الشيء عنه موضوع شبير، ولا تقعد تقول لك هذيك قالت ليا اجي تلحس ليا واجي نلحس لك واجي، ولا القبيلة اللي هي البلا يا حمادي يا سيدي. قال له شنو هي؟ قلع الكلف عقب الولادة، في بلاصة ما تقول لهم زيت غليسيرين قالت لهم المية بتاعت الرجالات. ايوا واللي ما عندها رجالات تعدل ده؟ ايه الفوقري ده؟ ده ايه القذاره دي؟ كيفاش قديتي تقولي بحال هاك في live حبيبه الشيام؟ هو انا قاع لفيت دايرة عقلي فيك، واحدة تقول لهم عن الكلف زين فيه من الرجالة لين جاوبها انا هون في live. يا حبيبتي مش مستوايا، مستوانا ومستواك ما واحد. قاعدة فما شدوه ردوه، كي حد يرد شي مسولينها على اساس عنها طبيبه الجلد، قالت لهم عدلوا السائل على وجاهكم يا حمادي ويا سيدية. اللي هي البلا يا ربي لمرقت منا بيضة فاسدة. قال لطيف شويعة، لطيف مسكتش كبية يا خوتي. لا اله الا الله، والله لا حق عندي. اش قال هذا؟ انتي تقدسي السعودية ولا عندك معاهم مشاريع؟ انا لا قلت قالوا الشيوخ، انتم مالكم؟ ايه راهو عاد القرني راهو فقيه كبير، انتم مالكم؟ انتم اللي تهاجموا الفقهاء، ما تخلونا نزقي باش ما يجينا بعد. انتم تهاجموا الفقهاء. براسك فيه الشيب. جي راسي مشيب كامل من هنا، طالع عندي الشيب انا من هون. اش فيها الشيبة؟ رمالو جريمة. ترامب يفتي. Non non، شوفوا يعني نحكي لكم انا القصة باش تفهموها، واخا ما خاصنيش نتكلم في ذا الموضوع. شتو منين تجي تربط، ولا ما نقولوهاش بحال هاك، ما نقولوهاش. انا اش دخلني؟ شنبتكم ça va، بلاش خلينا بلا ما نتكلموا في ذا الموضوع، فهمتوا؟ لان منتشر ياسر من الاشياء درك، ياسر من الموجات منتشرة. عادوا الربوبيين ياسرين، وعادوا الملحدين ياسرين، وعادوا القرآنيين أطم وشح. القرآنيين غريبين، القرآنيين كيقول لك عنه ما كيآمنش بالحديث والعياذ بالله، والملحد ما كيآمن بوالو، والربوبي كيقول لهم عن الإله اللي كيآمن هو بيه وشاف العدل ديالو قريبة. طبعا هذه من الفلسفة البوذية اللي هي ديال الربوبيين. الربوبيين كيقولوا لك نعم السيدي عن الإله الخالق ذا الكون، هذه النصوص لا ترتقي أن تكون من عنده. والعلمانيين كيقول لك فصل الدين عن الدولة، الدين يبقى كاين بالشعائر ديالو كل شيء، ولكن ما يتحكمش في أحكام الدولة، لا في قوانينها ولا في دستورها ولا في أي شيء. هذا الشيء عاد ياسر ذريك عايدة كاينة حرب فكرية à part على الحرب الجنسية بين الجنسين، بين الرجال والعليات، شكون اللي يحكم. هذه المرحلة القادمة اللي احنا جايينها واعر على حد يقد يوخذ عاقبها، لأن العلايات اكتشفوا ولا زاد قالوا العلايات، ماشي أنا وماشي العلايات. حرب الهرار هاي كلها فوريكا يا محيري قلبي ولا ميمة. Sorry خير نقول لكم نكمل لكم القسم فحروق بيا نكتبها وانا منفاعله وكتبها بلوكو هذا الكافر. العلايات قالوا عن الرجالة، ماشي العلايات، بعض النسويات المتحررات، بعض النسويات المتحررات، راهي ما انا اللي قلت، قالوا عن الرجالة اخترعوا الدين باش يتحكموا في البشر، يتحكموا في العلايات، وانهم دا الشيء ضده خاصهم يتحروا منه. النسويات المسلمات قالوا يا سيدي، النسويات المسلمات يا سيدي، النسويات المسلمات قالوا يا سيدي عن الرجالة ما كيطبق لهم الدين، الدين كيطبق لا على العلايات، يعني نتوما ما تعرفوا من الدين ماشي واعد المراة وغطي راسك والتعدد وداك الشيء، مال داك الشيء الثاني كامل خليتوه، والجهاد والاشياء الثانية ما كتطبقوها. واش فهمتوا la situation؟ So الحرب اللي جاية ذريكت اياها اللي تقد تطور المجتمعات ولا تخلفهم، هي حرب فكريه، حرب توجهات فكريه. شكون اللي غيسود الفكر ديالو؟ واش غادي تستمر الاديان لا يعود الالحاد هو اللي سايد، الربوبية كلها غادي يعود يعتنق اللي بغا، يعود كاينه حرية الاعتناق ولا بداي، غيحيدوا ازدراء الاديان ولا non؟ يعني هالاشياء كاملة خاصكم تفهموها انها كاينه. الحال صعب، oui، الموضوع وايد كبير، وان شاء الله يكون خير، ان شاء الله يكون خير. انا شخصيا مازلت في رحله البحث والعجاج. برافو، العجاج دايما كيجي في شهر 7، وانا كنقول عنه بسبب الغضب، لانكم ما كتقدروا مشاعركم وما تزرقوا عليهم الاسود ولا تزرقوا عليهم تكتوتات اليونيفرسات ولا تجيبوا لشريفيتكم الشكلاط من تعود لي تجيوي يوضعكم. ما فيكم ما تعصبوها، ما يعود راس الشهر ما تمو بخ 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 يعصبوني. ما قط حد فيكم رفد ميكا من تشير ما شاريها من عند ذاك اللي حدا صحراء لاين وجاي يجري عندي دار عند الدفة وطرحها وقال الشريفيه الشريفيه، وني ما صحيح تروحوا لهذا هون كان يتقد مزاجها. حرام حرام يا روح قلبي، ركاب البولات، بحبك قوي، بحبك يا روح قلبي. كفار قريش، بعشقك، موت عليه، beau gosse، وجهه كيف ذوك الكفار ديال قريش بس sexy قوي. ما علينا، استغفر الله استغفر الله استغفر الله. يا ربي، انا قلت عني نتوب عن التغزل بالرجاله، يا غير بعض المعايل هون يا جمالهم خلاب. يلا مو بمشكلة، عادي عادي عادي. دريك يتعقد لطيف، تجيك جلطة، دريك لطيف يدير شي حاجة في راسو، يلا دريك يعيط لحميد يجيب له، يقول له جيب لي الحبل من فوق الشرجم. لطيف ما تلكتب يا ويلي، عندي عنكسر راسو. وينك؟ صافي لاباس، راه ظهر. اش كنت نقول لكم؟ شفتوا الا ما حجلبتو مشهورتكم وجبت لها شوكولاتة واشتركتوا في قناتها في اليوتيوب، عمر سيدي ربي ما غيسهل عليكم. الا ما استغنات مشهورتكم عمر سيدي ربي ما غيسهل عليكم. لاحظتوا عنا مباركين من ساعة قالت اسبانيا يعني تعطينا جنسية جات قابضه المونديال، عندكم شيء عودي الاخبار باش تمو متمسكين بينا، ظهرنا كامل مشيع عنا اللعقات. شيء عودي الاخبار، المعايل كاملين شيء عودي الاخبار. قال واحد سيدي ربي ايه حقه. يلا لي ايه الفامة، انتم كنتم تسبوني المعايل، يلا لي ما شركم. يلا ما قط انا ريت مشهور يحاربها مجتمعها سابقي، انا نعرف المشاعر تمو ليه حجلبوهم مجتمعاتهم، يا غير مو بمشكلة عادي. المهم ما علينا، كملت دي الاخبار ذا ال live ان شاء الله تجبروا تسجيلوا في الاحمر. نتوما لا خاصني تم profiter فيكم انا ذنب، نتوما ماكم داخلين ليد من الله بعيد فيكم حتى تدخلوا لي ليد. اصلحي كلامك اميني، okay اميني صالحه كلامي. كيضحكوني شي وحدين قسما بالله، وحده قالت لي مشينك بلوكو هذه الغايره. علاش كتغيروا مني الطفيلات؟ علاش فيما كتشوفي وحده فلاح منك كتغيري وحده جفتها ازين من جفتك تتعقدي حبيبتي؟ هلا انا اللي خلقت راسي هكا، ربي اللي خلقني زينة، مولانا اللي عطاني ذا الجمال الخلاب وعطاني هذه الجفه الحلوة وعطاني الاشياء الحلوة كاملة باش نسعد بها البشر ويسعدوني. نجمع مع الرجل ونضحك معاه ويضحك معايا ونعيشوا اللحظة. مالكم رسالة روح قلبي من جوا، بحبش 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 بعشقش. المهم يا روح قلبي ام سعد، والله لا الله احمد محمود جانا. زوينة الصوم محترمه. يمي يا خيتي، بعد الله يرحم، بعد الله يرحم، بعد حد يقول الحق حي وميت، الله يرحم الحق. قولوا فقدني مبروك لصديقتي وحبيبة قلبي من جوا، السالكة منت حمدي ولد بليل، اللي حمدي ولد بليل يعتبر عملي ولا كيف بابا، لانه صاحب بويا الروح بالروح وياوني بيهم، وعائلة صراحة من أجمل العائلات ومن أطيب ومن أنبل العائلات البليل. منتهم اللي تتخيم، مبروك لها من هذا المنبر. أنا ما نحضر العراس، I'm so sorry، أنا ما نحضر العراس السلكة، بس أنا بحبك ومبروك لك ومبروك لجميع الناس. thank you الكينج يا روح قلبي من جوا، ومبروك لهم، ألف مبروك، والله لا مبروك لأهل بليل ويستاهلوا. وانا شخصيا حمدي like my father، والله اللي كيف بويا، ونعم العائله، من العائلات الشبيره الشبيره وايد اخلاقا واسلوبا واشياء كثيره. ذو من هما هذه مدة من العيون. احبابنا على مولانا، انسان خاصو يقول الحق، وخاصنا نباركوا لها من هذا المنبر. قلت لكم انا ما نحضر العراس، انا في صنعاء ما نحضر العراس، ما قرح حق بعد. الله اللي خسر عقلك بعد انت كتبتها. ام سعيد حبيبتي امرأة حق بعد خيمة من القرح وخير بيهم صراحة وحبابنا. قلت أنا نبارك لهم من ذا المنبر لأنهم أصدقاء العائلة وأصدقاء my سكاي. وحشتيني قوي، كيف انك تشد اخبار ديك المواضيع اللي ناقشها انا وانت يا غير بطريقة ثانية مذيه. مبروك يا حبيبي المتمرد يا روح قلبي. وين خطيبك؟ انا يا المعايل ويا الطفيلات سابق لما مشيت، خاص نرد لكم واحد القصه، نعقب كاع ما نمشي نتم قاعدة معاكم. انا ما عندي زهر في الرجالات. عشت قصة حب شبيرة وايد مع زوجي الأول الناجم. he was handsome، كان بوغوس. أنا خبيرة في اختيار الباقص. كنت بحبه قوي، عشنا قصة حب ملحمية ملحمية وتعرسنا. كنت صغيرة. حارب الدنيا من أجلي وعرض حياته للخطر من أجلي، هو ابو منتي. ما كملنا وطلجنا بعضياتنا. انا طلجته، ما علينا، ماني مدخل في الموضوع على طول. والثاني مولي تعرضت به وعطيته شباب يجبرني، عندي 23 سنة. كرامازوف يروح قلبي من جوا. رجالتي طلقتهم كاع بسبة مارو صراحة. هي غير القصة. راجلي الثاني كان so وحصلته في طريق الكبة رافد وحدة وبراكيت وقضيت وتميت نبكي وما صدقت. انا في راسكم عني كنت نبغي رجالتي لدرجة عني ما نتخيل عن اللي يحجل لهم شي في مرا غيري، يحجل لهم شي في نساء غيري. انا تكتلني الغيره، انا نغير على الرجاله. انا راجل بيتهوفن. حني ندخل هذا حبايبي. okay راح ادخل. قلت لكم حني ندير عليا الملحفه لانه حرام حرام نغري المعايل المساكين وواحدين منهم في الغربة يقدوا يزرقوا راسهم في المحيط الاطلسي من اجلي. ما نبغيها لهم، خاصهم يتبعوا خدمتهم. خصوصا اليوم طلع بلا فلتر. قلت لكم شو كنت عم اقول؟ ايه ما كنت متخيل على رجالتي يخونوني، واخا تكرفصوا عليا، واخا كانوا كيخدموني، واخا كان زوجي الاول يبغي الكراطه ويبغيها مدسمه وخاصني ندسم له ديك الدنيا. وتخيلوا عنه يوكل ما شاء الله ما شاء الله، ماني متعينة فيه ولا متعينة في الثاني، يوكلوا مارو مدسم ما شاء الله ولا يخسر عليهم شي. عقبت انا فتحت على المرارة النوبة الاولى وجاتني المرارة مع الزوج الثاني للاسف الشديد يا جماعة، بس عادي عادي في سبيل الحب وفي سبيل الرجالات والعيشه مع الرجالات في الحلال، في الحلال، لا يفهمني حد غلط. انا مستعدة نضحي بياسر من الاشياء، ولكن هم ضحوا من اجلي وخانوني. ومؤخرا مولي عرفت راجل من الرجالات حبيته من اعماق قلبي، حبيته من الداخل من جوا، كان الاحساس خيالي، حتى هو ما صدق، ما فتنا كاع جابرنا. انا كاع كنت يباتوني بالسيف نتعرس بالرجاله بعه باش كنقيس انا وهما العدول، وكتنقلب حياتنا. انا عدت كنشك عني كيبغيني شي diable. بسم الله الرحمن الرحيم عليا. كيتم الحب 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 الحب، فجأة كيعود واحد الكره الكره الكره. قلت انا واقيلا ال défaut مني. يا غير هذا، انا في دولة وهو في دولة ثانية، هوكت يا عند سويد ما قد تريت انا وهو عايشين الحب الحجيجي. كنت بعشقه، كنت بعشقه. تخيلوا معايا الطفيلات والطفول مولي حتى معايا اللي نقول لكم هاي القضية. كنت انا رافضة خشمي خنساء. طبعا انا اللي ما يعرف خنساء هي المرأة خشمها مرفوض. رافضة خشمي الفوق في العلالي. une fois كنطيح خشمي وكنعود طرطورة. انا ماني طرطورة. قال لك عن قوة المرأة في نعومتها. نسيت موتي اللي عليها. قوة المرأة في نعومتها. أنا كنت منافرة في بداية العلاقة، كنت محارنة ونافرة، ماني باغية. كنعود ولفت هيك الوحدة، وهذيك الوحدة كتعيشني في واحد الملكية، كنعود ماني باغية. هذا الصويد التالي تم لاصق فيا واحد اللصقة ويسمعني كلام، يسمعني كلام في التليفون يذوب الحجر، وأنا على طول شذي. علاش أنا متلت نطلع لكم وديسانة شذي وديسانة البيت ما تلت نورق منه بيت خراق. لا لا يقول لي آلو ندير أنا يغار حسو. نسيت على البرادة كنت لي نحبها. حسو يجنن يجنن حسو. فجأة من الفجأات شافني عدت مسورقة وأنا تحمست في واحد اللحظة وقلت له أنا لي نوفة من كل شيء على حسابك. تخيلوا زبيتوني. يلالي. وتسيف أي طلب كنطلبولو كيقعد يماطلني. يسوى هو شنو الطلب، يسوى هو شنو. تخيلوا ذاك النهار قلت له حسن، مع أنا نموت على الحسانة، أنا راني ذواقة ونعرف نعيش، خاصني غير شي حد يفهمني. قلت له حسن واحد الحسانة فوت سيمانتين ما حسن. داك قبض معايا الضد. يا خي الرجال ما عرف مالهم معايا انا. فين ما كيشوفني واحد مسور كاع لي وريكت كيقعد يصبوطه، يروح قلبي الخلف راسكم. والله لا اتصبب عرقا لداخل، راني لا صابره الحمان الملح فعاد لي عنا درك. اوف والله لا الحمان والعجاج وبيتي معجج، وما كنجمع البيت كيعجج، كنجمع البيت كيعجج. وذيك الليلة اللي عاد له سيمانتين ماني ردتها عليكم. صونا لي كاع فلاديمير جبر المصيبة واقعه لي. ما قلت نعاود القصة. تميت قاعدة هنا في البيت نتحفل ومتمسكه وبحره دايرة شي من البخور، معدل طقوسي وقاعدة نتبخر وداك الشيء مكيفني نتحفل باش نقدي الاغاني. وقلت بيني مع راسي هاد الزين كامل شي يستاهل. ما عينكم فاش خلقني. تلفت شذي يجي داخل كراتشو من الشرجم، دوك الكراتشوات اللي عندهم ما ذكرناه ما ذكرناه ما ذكرناه ما ذكرناه ما ذكرناه. اوف ورصفت انا نقطة ضعفي هو ماني قد لا تفكرت كاع قبطني الرعدة. ورصفت بين السماوات والارض ومرقت وفتحت الدفة وتميت نجري. واحد تضرب كومنتات. اللي والله تنقفل لكم قسما بالله تنقفل الكومنتات ونمشي نرقد. attention كله الا شي ذي معايا please، راه والله لك وجا طاير نقول لي. وكنت دوك الايامات متصلة مع الصيد، مع اتصلت مع السيد، قبضت المرايه، قلت حي نرفع الانا ديال نفسي شويه، ماني مخرصه كومنتات، عارفه عنكم باغيين تغيظوني. قبضت المرايه، تحمست، قلت يمي ذا الزين كامل وذا التشوبيب كامل شي يستاهل. عدلت ذنب تمري المراية زباني my ex، ومع نعدل ذنب كيف اني متباركه مع عيني واحدة من العينين مكحله، ومعدل ذنبت المراية نقول هذا الزين ما يستاهل الصيد، يطيرك، خسرت هذا الزين كامل. مو لو كنت سمعت كلامي ايش فيه نعدل ذنبت وانا شيء ما عندي ومعدل الجناح تميت نزل. يلا يا خوتي، قصص اللي وقعوا لي عاقبكم عرقت. اوف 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 اوف. يا غير صراحة كانت قصة حب زوينه، والله ماني ندمانه عليها. من شهر جوج وانا لا في الكلام الزين والجمال والمواضيع الحلوة والمومو هذا اللي حير. يا غير الحمد لله، الحمد لله على كل حال. حاني نشوف هاد الفقيهه ديالنا. انتي ما تخافي تسبحي مين تتقي الله، الدنيا فانيه، حسك ما تعراهي الناس ما تنفعك. جمال خويا شتك تحمست حبيبي، ياك ما قلت لك نقطع بنادم هنا ولا كنعبدوا الاصنام. لا لا يا حبيبي. بلوكي عني هذاك حتى هو بلوكي. ما تخافش علي يا حبيبي، قايسه الجنة، كون هاني، اشتري فيا ريت قيس الجنة. لهنا ما ندورو الصهونه في الدنيا، ما عشت العذاب وبعدين قيس العذاب، ما وفالي يا بويا العذاب ماني قيس وقيس. لا جنات تجري من تحتها الانهار ومكبره الكرش في مولانا. الشريفيه اللي تعدي لي عدنان ما ترى ما هو الخير في الدنيا والاخره. اوف ونظرك يا من ذاك السيسوي ديالكم، ما تخلوش ما تفرجتوا فيه، تجونا هنا تتواصلنا عنكم فقهاء. ما علينا. بما ان نكد علينا دم حيري قلبي والميمه، نطلبوا له من عند مولانا الله ان شاء الله يعاقبوا مع الدنيا بركة حمادي وسيدي متوسلين بجدودنا ما قد تعدلوا شيشين ويعرفون بينهم مع ربهم، متوسلين المولانا بيهم. الله يعطيك العذاب اخويا، ريتني مجمعة مع خلقي، مجمعة مع صحابي وصحباتي، نبغيهم يبغوني. يا اعداء السعادة، يا اعداء النساء، يا اعداء الجمال، ما تشوفوا مرا متحفله ما تميتو فقها، ومنين تشوفوا راجل متفسخ تعودوا تقولوا له الله ما زينك، انت مالك ذا من الزين، شلا يحك فيه. الجنة عندك سواريتها، الجنة ما عند حد سواريتها، غير حنا مكبرين الكرش في مولانا يا حبايب قلبي. كرامازوف، اوه احبك قوي حبايب قلبي، حق الله كبسوا. قذف المحصنات، شوفوا يا خوتوني، اللي باغي يقذف واللي باغي يواسي عنه فقيه، واللي بغى يواسي عنه ما نعرفاش يزمد عنه فمو ما غويدينا فيه، ارق علينا مناش. واللي باغي يوكل لحمنا، واللي باغي يعيبنا، واللي باغي يقول فينا شي مو فينا، ارق عليا من فسوة. كيف الروفيكس هذا معوق وداير ماكينة في راسو يسمي ينبح. نخرصو انا لا من فوق ذا النوع، معقد وشوين وحالته شينه ومزبي مزبي سوانا. انا الشريفين عندي لعدنا نزبي اي حد يوديني نزبي. okay so اللي فيكم يكفيكم. بك غبرت صاحبي، غبرت عليا. كنت البارح كنتكلم مع صديقك نيدفيد، ماني عارفه السكن هو ولا مو هو، واحد مشى لي هون السياحة والله ماني عارفه. مانك ليه تسافري ذا الصيف؟ ما انا لا ماني مسافرة، وتي مخبوطه وما صلحتها وعندي لي طاري صراحة بزاف. انا ما كنبغي نشكي عليكم حبايب قلبي من جوا. والله ما كنبغي نشكي عليكم، ولكن صراحة no نتاملوا ان شاء الله في هذه الخطوة الجاية اللي تخلق لنا طريق. قالوا لنا عنهم مول الكبده هي، قالوا لنا عنهم لي يعدلوا لنا خطوة جميلة نقد نسافر ان شاء الله. ملك البوليساريو حبيب قلبي من جوا بحبك. وبس خلاص القصة هذه هي. لايفنا هذا كان وايد حلو. بغيتو نكملوا ساعة ولا ما فاتت كملت الساعة، كيفنا 49 دقيقة، 49 دقيقة. ما خالق نوع ما جانا، ما خالق نوع ما جانا. الفقهاء القاذفين. شي يطرح عليك، شي ما قد نطرح عليك. خصوني لا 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 لا، يروح قلبي السعدي. ينطرح عليك المقط نطرح عليك. وبالنسبة لعلوان، علوان خدشيبي وانا هو فتصنع راسك ديري عليه. حبيبتي صفيه، انا راني ماني محجبه، انا ماني محجبه. لا تسمى تقولي ديري على راسك ولا ديري على زنادك. انا راني عييت نمشي نقيس البحر نعوم فيه، لابسه من هون ومن هون، ما نبين البزه بها الشبيره. لبس لذاك مايو اللي كيعود الشدي عند القايمه. انا ماني محجبة ولا قد قلت عني محجبه. انا اقول عني الشريفيه اللي تعدي لعدنان. في حياتي ما قد قلت عني محجبه. مين قال لك ان انا مش محجبه؟ اختي انا واحد الانسانة open، ما كنلبس لباس طويل في المرسى، كنغطي راسي في المرسى لاني خايفة عليه من ماء البحر، وخايفة مالي من يتمي الشكرد عليا والاشياء تخلق لي، وكنغطيه مالي في المرسى اكثرية لاني باغا نخدم. اما انا مش محجبة حبيبتي، ولا قد قلت عني محجبه. ونلبس لباس طويل وعييت ما نلبسو، وعييت نعوم لابسه مايو، وعييت كذا وعييت كذا. عندي حياتي حبيبتي ذنبتها. انتي اللي عدتي منيت بويا محجبه، اش تسوين هنا؟ انا ذا هو اللي جنني، اش تعدلوا هون؟ مين قال لك ان انا مش محجبة؟ قصدك لبس الشغل؟ مانك مسلمة؟ أنا مسلمة، بس الإسلام الجديد، الإسلام اللي خالق دريك، الإسلام الوسطية والاعتدال. والله يهدينا إن شاء الله، الله يهدينا إن شاء الله. مين عدلت أظفاري؟ عدلتهم وحدي أظفاري، عدلتهم وحدي. حياتك سوف تقودك إلى جهنم. من مبيعرك حبيبتي، من مبيعرك يا روح قلبي، من جوا، من عينك يا روح قلبي السعدي. قويسي عليك يا حبيبتي، ذاك الدين اللي تعرفوا منه لا شي واعد عليها انا ما يمارشي فيا يا حبيبتي. نهار طبقوا الدين كامل، يعود مطبق كامل، نشوفه انا بعيني مطبق كامل باحكامه، اوكي، بجهاده، بذاك كامل القايل مولانا. نهاركم تطبقوه كامل، اللي سرق الطريد واللي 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 واللي، ديك الساعة حبيبتي نتكلموا. ديك الساعة نعود أنا وحدي اللي ماني مطبقته كافرة وداعرة. دريك ماكم مطبقين منه شي ما هو ما يشوف، ما يطبق ما هو عليا أنا وحدي. إيوا حتى حبيبة ديالي تطبقيه انتي ويطبقوه الدول، ديك الساعة حلوا فامكم عليا. okay يا غير عسك تعودي واحدة من الجواري. ما نعرف دي الناس مالها ما تفهمي ذو الفقهاء شنو مشكلتهم. ما يقولوا الشريفية راهي مثلا باحثة، راهي الشريفية حاضنة المشوش، الشريفية راه كتعدل الخير في حياتها. non، ضروري ما يشوفوك قاعد في live يحكموا عليك بجهنم. امين خويا عصام. يا روح قلبي من جوا. ما قصتي المرسى والله قصتها 3 ايام. مشيت فما جبرت واحد طفل صديقي قاعد يتبوع لانه فوت من الخمرة، عدت نجيب له اللبن، يا غير مريت اللبن اللي كيشرب هو، جبرت اللبن ثاني عطيته له شربو، سكن عنه شوية الرداد لان ريتو مع شي تقريبا 9 ديال الصباح، هو مصبح وانا مكيفني جاية. عطيته اللبن سكن عنه الرداد. by the way الرخيص ابن الرخيصة شارب لا الروج ومحيح. انا مذول جنني ذاك النهار، قلت له انت يبي انت قاعد لا جهنم فابور، ذنوب على الفاضي، ذنوب على الفاضي، انت ايش تعدل؟ جبرت معاه مدرع الرويجه، قلت له يا خيي لا اله الا الله. بعد الموفيطه لحقت بلد بعيد، منين عدت انت تخبط الروج؟ قضية حوين ضاع شيري. قال لي لا اله الا الله الشريفيه جزاك الله خيرا. قلت له ما عندك مشكلة، ما عندك مشكلة، ما ترموا الخير. ومسحت على راسه الشذي باش نعطيه شوية من البركة ديالي اللي في يديا. ومسكين والله لا عجبو الحال صراحة. والله انا نبغي معايا اللي خدامين معايا كامل كي خوتي وني بيهم. واحدة كتبت لي جربيه حذاها هذا علامة التعجب، اش فيك حبيبتي؟ انت مانك شايفه النور اللي على وجهي ولا عمياء؟ لاحظي مزيان. شي زين في الزغبه، عدلت لكم الزيت وفيتوه عليا. لا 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 لا، حاليتي ال quantité الجاية ان شاء الله. تعالوا الطفيله تقبضوا، هي تبكينا ونضحك يا زحل. ساعد يا روح قلبي، جلوبك جلوبك جلوب يا خوتوني. لا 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 لا، قلت لكم محمد اس اش ولا امك اكبر جحبه حبيبي. عالمة انا بعزايز هون في الحي جحبات، تقعد امك واحدة منهم حبيب قلبي من جوا. صافي كريت وتا لان وتي ما عندي وتت بابا ثقيلة، ومشيت دخلت للمرسى، ضربنا واحد جوج فاياجات كركر مرمر، فوت شوي مولي تخطط نهارين، رجعت مولي خبطت ثلاث فاياجات ثانيين. ذيك جوج دريال خلصت بها مول الحانوت، كان يسالني تقريبا 84 85 هكاك. وتشوف حبيباتي لا ذاك الذهب، اللهم خنز السردين ولا تمدي ايدك حاني خاصها تعود مع القافيه. اللهم خنز السردين ولا تمدي طيزك للمكبوتين. ايه رايكم؟ حلوة مش كده؟ والله جيت ودوشت وتمسكت وعشت حياتي، ما خسر عليا شي. قال الحاج الله يسهل على العمدة فين ما صد، قالوا ريحتها باردة. نخدمو ندوشو نتمسكو نضحكو نلعبو نجوقو، حياتنا جميلة، حياتنا الحمد لله جميلة يا رب. رانا حامدينك بسم الله الرحمن الرحيم عليا. ما رموا الخير، ما رموا الخير، ما رموا الخير، ولا تراو نتوما مول الخير اللي يبغيني مولانا راضي عليه. خرج السردين ولا مد اليدين بصحتك، بصحتكم. هذا اللي قالوا ولا مد اليدين بصحتكم، والله لا حق ولا مد اليدين. انا كاع والله لا حتى ابويا درك كيف تعرفوا عني انا مطلجه، وبسبب الطلاج بنتي عايشه معايا في الدار، عايشه مع بابا، وبابا صراحة ما مخصصني من شي، غير انا كنحشم نطلبو. مثلا نحشم نطلبو تليفوني، نحشم نطلبو يخلص عني وتي، واخا صراحة خلص عني واحد المرة يا غير تسمي نقرا عليا السيمانة كاملة، قلت له اجي خلاص بكفي. مسكين صراحة 3500 كانت قاصحة عليه ذاك الشهر، نعودوا واقعين لانه كيصرف علينا وكل شيء. انا والله اللي نحشم نطلب بابا، والله اللي نحشم نطلب بابا. اخير فيا نخدم ونجيب فطسي ونعاون في راسي، والله اللي كيصكك عليا داك النهار صكك عليا قال لي راك مبذره، هاي الفضة راك اللي خدمتي عليها تخلصي بها الحانوت، انتي واكله وشاربه الحانوت شي سال فيك، جبروا شي سال فيا، الشكلاط الحلوات فيتيت هادشي كامل اصلا سبب لي انا مشاكل والله العظيم، والله العظيم. لا مشاكل شبيره. وي عندي خوتي شباب، عندي خوتي اصغر مني، انا الشبيره في الدار والشبيره الله. نحشم قلت لكم نطلب my father، داكشي علاش نخدم على راسي، نخدم على راسي والحمد لله الخدمة ديالي ما فيها مشاكل، واخا كتبان لكم صعيبة الطفيلات والطفول، يا غير راهي ما فيها مشاكل والله العظيم الكريم. يتخطى عليا عام في الموفيطه قاعدة هون نبكي يوميا، توحشت الخدمة، توحشت البحر، توحشت ريحه البحر، الاكسجين، كتبدلي الجو، كتضحكي، كتشوقي، تشوفي الناس بجميع طبقاتها، ناس طيوبين وحبوبين والله العظيم. ومشيت معاهم رحلات في الباركو، حسيت عني مع اهلي، حسيت عني مع اهلي. اصلا هذوك الناس اللي مشيت معاهم déjà كانوا خدامين معايا في البر، يعني ماشي شي حد جديد عليا، كان بعض الناس من الطاقم جداد عليا، ولكن وخيرت بيهم، اعتبروني كيف اختهم قسما بالله. ياك ما كاين تحرش تما، يا واش شي حق عندك؟ واش واحد عاطي راسو للبحر، واحد عاطي راسو للبحر باغي يجيب لقمة حلال، غادي يخرج على خدمته ويعدل شي حاجة تصيفطو للبحث. انا راه قد نرجع ندير بيه شكاية، ما يمكنش، impossible ان شي واحد يعدلها. قد وقعت مرة واحدة انه راجل عدلها لراجل، ماشي عدلها له داكشي، لا غير مسو وقال له الثاني عنه مسو وشكى بيه ونحبس، داكشي ما فيه اللعب. شتو ما قال عنه؟ قال عنه حنا في عام 1902 ولا في عام السبي ولا في عام الغنايم. راه كل واحد عنده قانون ماشي عليه وكاينه كاميرا. تحرشوا بك انت، شفتهم شاهد عليهم انت. اجي لعندي لهنا سعيدة لك تنقلب عليك تنقلب. شت قال واحد خدام معايا الله يذكره بالخير اسمه الحسين، قال الخدمة ديالنا راه مقدسة، يدير فيها شي واحد شي حاجة نصيفطوه. اجي لهنا شوف، الا عدت في العيون لين نمشيك للحبس، ولا عدت برا الا عاقب شهر 10 passeport الاحمر ولا هي نمشيك للحبس. وراك وراك والزمن طويل باش تعلم تكلم في شرف. وحده عرضت حياتها للخطر من اجل في الحلال. بحبكم قوي وبعشقكم، وانا عرقت ما تليت قاعدة لحد اني نطفي ال live ولين نقوم كب عليا ميها كبيت عليا سابق لنقعد معاكم، وحياة جمالي اللي كبيت عليا سابق من قعدت معاكم. دوشت وقعدت، دوشت البارح وضيك مالي نقوم ندوش لانه الحمان وانتوما ليل الله ليل الله. باي باي. حتى انا بحبك قوي. شوفوا ده ال live راكم.